عدنا إليكم من جديد مشاهدينا، وتخيلوا أنه مزحة فقط كانت سبب في عودة طائرة والهبوط الاضطراري. تخيلوا مشاهدينا أنه الأمر هذا حصل فقط بغية الحصول على أكبر عدد من المشاهدات والمتابعين على انستغرام، فأجبر الطائرة على الهبوط اضطراريا بعدما أقلعت وتجاوزت تقريبا نصف المسافة. القصة تأتينا من كندا، وصاحب المزحة هو جيمس بوتوك، فنان كندي شاب كان يستقل طائرة على متنها تقريبا 243 راكبا متجهة من تورونتو إلى جامايكا. قرر كما تلاحظون في هذا الفيديو الذي انتشر على وسائل التواصل الاجتماعي أنه يخرج من مقعده فجأة مرتديا قفازات وكمامة ويتوجه إلى الناس بصوت مرتفع: انتباه من فضلكم، لقد عدت للتو من مدينة ووهان عاصمة فيروس كورونا، وأشعر أنني لست على ما يرام. وطبعا نتيجة هذه الكلمات أصيب الجميع بحالة ذعر كبيرة، ولم يفلح توضيحه أن فقط الأمر هو محض مزحة في التخفيف من الخوف، ما أجبر قائد الطائرة إلى تغيير المسار والعودة إلى مطار تورونتو للهبوط الاضطراري هناك. راوية مجرد مسحة خلقت حالة ذعر كبيرة. هذا تقريبا عنده علاقة بفكرة الإشاعات اللي تحدثنا عليها. صحيح، يعني هنا المسؤولية والانتباه الذي يجب أن نتحلى به بنشر أي مزاح أو إشاعة غير متأكدين من مصدرها أو من صحتها. يعني هذا الشخص، هذه المزحة غير مقبولة بهذا التوقيت الذي يعيش فيه العالم أجمع ذعرا من هذا الفيروس، وبرأيي أقل شيء يستحقه هو السجن كي يكون عبرة للآخرين. وهذا اللي صار راوية، لأنه فور وصوله ألقت السلطات الكندية القبض على بوتوك مباشرة، موجهة إليه طبعا تهمة إلحاق الأذى. وذكر بوتوك في تصريح لموقع كندي إخباري أنه أراد أن يحصل فقط على فيديو يحقق مشاهدات كبيرة على شبكات التواصل الاجتماعي، بحسب ما ذكر موقع الديلي ميل. يعني اللايكات والإعجابات أصبحت مرض، وكأنها هي تحدد قيمتي وأهميتي بالمجتمع. طبعا هذه هي الكارثة. إذا نحن مشاهدينا فاصل قصير، سنعود بعده مع إدمان العمل ومخاطره الصحية والنفسية والوظيفية مع راوية وضيفها. ابقوا معنا.